كل التهنئة لنادي الزمالك المصري العريق، كل التهنئة لأكتر لعيبة موهوبة وحريفة في البلد. وسلم لي وسمعني سلام للحريفة، اللعيبة الرجالة المعلمين العتاولة. ربك كريم، ربك كريم. ولكن في النهاية أسود أفريقيا، وحوش الغابات، أساتذة الكورة، لعيبة أفريقيا، اللعيبة الموهوبة المحترمة المحترفة، لعيبة نادي الزمالك. ويبدأ هذا النادي يستمتع بوجوده، يستمتع بقوته، يستمتع بتاريخه، يستمتع بفنياته. مين أحمد حمدي ده؟ مين محمد شحاتة ده؟ مين الشباب اللعيبة دي؟ ايه الفرقة الجامدة دي؟ آن الأوان إن الفرقة دي تتنفس، آن الأوان إن الفرقة دي تاخد مكانها، آن الأوان إن الفرقة دي تعرف إنها كانت بتتكعبل تاريخيا، كان بيتحط لها كل العوائق علشان ما تطلعش، ما تقبش، ما تظهرش. ولكن النهارده يا زمالك، النهارده البداية، النهارده البداية عشان تعرف انت مين، انت مستواك عامل ازاي. قول لي مين لعيبه في مواهب اللعيبه اللي انت شفتها النهارده. قول لي مين في مصر عنده المواهب دي. قول لي مين في مصر بيعرف يلعب الكوره دي. فرقه قويه، هي محتاجه بس شويه ثقه، هي محتاجه بس تعرف انها مهمه، هي محتاجه بس تعرف ان هي كمان عندها حظ، ان هي كمان عندها توفيق، وان الفانيلا البيضة اللي بخطين ليها نصيب في الحياة، وتقدر تكسب وتاخد بطولات. النهاردة اللعيبة ادت كل اللي عندها، مجهود كبير، لكن اتحط مجهود في حرفنة، في موهبة، في فرقة تستحق. الفرقة دي قاعدة سنين ما بتاخدش حقها لأسباب كتيرة، لأسباب كتيرة كل الزملكاوية عارفينها. إنما النهاردة آن الأوان بقى إنك ترفع راسك فوق وتبتدي تواجه، تبتدي تاخد مكانك، تبتدي تنافس، تبتدي تعرف مكانتك. مفيش حاجة اسمها أصل أنت الوسيف، أصل أنت بس بتاع المركز التاني، أصل أنت ما عندكش نصيب، أصل أنت الإدارة بتاعتك دايما مش قد كده، أصل أنت لا. من هنا ورايح زمالك زمالك زمالك، وغني عن القول. بص شوف جمهور الزمالك قد ايه، علشان بس كل الناس اللي تقول لك ايه 99.9 من مصر بيشجعوا، لا. بص النهارده في الاستاد، بص شوف جمهور الزمالك قد ايه. الناس دي كانت مستنيه نصره، نصره قويه وفرحه عشان يخرجوا من بيوتهم ويقفوا وراء النادي بتاعهم، ويقفوا وراء الموهبه، يقفوا وراء المدرسه. المدرسه دي يا جماعه عمرها ما كانت ضعيفه، وعمرها ما كانت تعبانه، وعمرها ما كانت ما بتعرفش. الزمالك بيعرف وبيقدر، بس دايما كانت ظروفه صعبه، ودايما كان بخته مايل. انما دلوقتي احنا بنعدل الميله، ومن اول وجديد يبدأ جيل جديد ينضم للزمالك، يبتدي شباب يعرفوا مين هو الزمالك. لانه دايما يقولوا له ايه؟ الزمالك ده فريق الفريق ده بتوع البليه، بتوع الناس دول اصلهم ما لهمش، دول عندهم خناقات على دول قاعدين في لا. من النهارده انت فريق بروبر، كامل متكامل باشا، تاريخ، فانيلا عريقة، نادي جبار، نادي عظيم، نادي يقدر، نادي فيه مواهب، نادي فيه لعيبة.
النهارده تشوف الاداء، النهارده تشوف الشباب الصغير اللي لسه طالعين وهم متطحمين بالمعلمين. طول عمرنا طول عمرنا كان عندنا المواهب من ايام علي خليل وفاروق جعفر وحسن شحاته، كل اللي انت عايزه قول الاسامي اللي انت. كان عندنا دايما ناس بتوع قيمه. هو ده نادي الفن على فكره. اما بنتكلم على نادي الفن والهندسه، هذا ليس من قبيل التفخيم او نادي عنده جمهور عظيم. اديله الفرصه بس واتفرج عليه زي ما شفت النهارده. انت النهارده كنت متوقع تشوف كل الجمهور ده؟ تحيه لجمهور الزمالك، هو اللاعب رقم واحد، مش 11 ولا 12 ولا 13. كنتم الجمهور رقم واحد، ومن هنا وطالع اعمل حساب الزمالك عندك. نقدر نقول مبروك للزمالك. نقدر الجول الاول للزمالك عن طريق واحد كده معرفوش بصراحه. الزمالك فرحان ان هو جاب جول. الزمالك مبسوط ان هو جاب جول في دي كداها بأداء لا يرتقي لمستوى الدوري المصري حتى مش كونفدرالية. أداء باهت، أداء ضعيف، أداء تعبان جدا. يعني أنا والله العظيم 3 يعني معدي كام 24 25 دقيقة اهو من الشوط الأول، أنا مش لاقي لعبة أتكلم عليها. يعني حتى لعبة الجول نفسها فيها شك إن هي أوفسايد أصلا، يعني فيها شك إن هي أوفسايد، ولعب باهت وبيلعبوا مع فرقة مسخة، فرقة تعبانة، فرقة مفيش يا راجل، مفيش وفرحانين ويشاوروا على اللوجو بتاع الزمالك والاول واول مين يا عم وتاني. يا عم انتوا مصدقين نفسكم؟ مش مكسوفين حتى من نفسكم؟ انتوا بتلعبوا مع فرقه انت فاهم كلها صنايعيه، يعني هم شغالين صنايعيه اساسا، بيلموهم كده وقت الماتش، يلا بينا يا رجاله عندنا ماتش النهارده. طب ايه يوميتي كام؟ يوميتك كذا بتاع ايه، اتفق على المقاوله دي، على المرمى دي، ويلا بينا نشوف الدنيا فيها ايه. يعني بيلعبوا على فرقه تعبانه قوي، تعبانه بزياده، وفرحانين ومبسوطين ومنشكحين جدا. قال ايه ان هما جابوا جون يا راجل؟ طب اتكسف على دمك، اتكسف على دمك بجد والله. على العموم نقدر نقول انا من وجهة نظري، يعني اقدر اقول مبروك لنادي الزمالك الفوز النهارده على ديكداها الصومالي. الفرقه بصراحه اللي تعب الزمالك قوي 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 قوي، ما شاء الله عليهم. يعني مش عارف والله ما عارفين يباصوا الكوره حتى، هما مش فاهمين اساسا هما بيعملوا ايه. دي كرة قدم دي ولا فوتبول امريكي ولا ايه؟ مش عارف، هما مش فاهمين يعني الى الان. بص اي كافر بتجي يا عيني يا عيني ما يكشف، هو المصحف بيطبل والله، بيطبل يا جدعان. سلام عك. يعني انا بتكلم ان الفرقه التانية دي كداها دي بتعك وبتاع، مش عارف مش فاهم هي بتعمل ايه. والله الزمالك شرحها وسيمفونيه. يقول لك سيمفونيه دايما الكشف، والمصحف ما لاقي كلام يقوله، حياة ربنا ما لاقي كلام يقوله. ماتش ضعيف جدا، ماتش تعبان قوي، تعبان بزياده يا راجل. ده ماتش عايز تتفرج بقى، عايز تشوف كوره صح، كنت اتفرج على ماتش الاهلي اللي كان قبل ده. بيقابل فريق ضعيف برضه وكل حاجه، بس في كوره، في حاجه بتتعمل في الملعب، في كوره عارف تتفرج، عارف تعرف حتى تحلل، تعرف تقول محمد هاني، تعرف تقول زيزو، تعرف تقول بالرمضان، تعرف تقول ياسر ابراهيم، تعرف تقول ياسين مرعي، تعرف تقول يا راجل الشناوي. انما هنا انت مش عارف تقول مين بجد والله، انت مش عارف تقول مين. الولد زيرة ظهر في كام كوره كده بس غير مؤثرين بالمره. انا عارف ان الحاجات دي بتفرح اخواتنا الزملكاويه، واللقطات دي بتفرح اخواتنا الزملكاويه، بس والله كام لقطه اللي ظهر فيهم بزيرو ده غير مؤثرين خالص، ما لهمش اي تأثير في الماتش يعني. يعني انت كنت منتظر يحصل ايه النهارده يا احمد؟ انا بسأل نفسي كنت منتظر يحصل ايه النهارده؟ كنت منتظر ان الزمالك يتعادل او يخسر بصراحه، اكدب عليك بصراحه. ولكن لما شفت يعني الفرقه اللي هما بيقابلوها، يعني فرقه ضعيفه جدا على الله حكايتها بجد. مره تانية محاوله يا جدعان والله بيضحكوا علينا،
بجد والله بيضحكوا علينا. ده مش ماتش كورة، ده ماتش بتنجان. ده ماتش بتنجان. انا مشفتش عواد لحد دلوقتي. يا احمد طب ما ده حاجة كويسة، ده وان سايد جيم، ده حاجة كويسة جدا. لا ما هو الزمالك ما بيقدمش حاجة. يعني انا ما شفتش عواد، وما شفتش برضه الحارس التاني ده بتاع الدكداها ده اللي كام مرة، يعني انت فاهم، يعني كور هبلة اوي والله. سواء دول ولا دول مفيش كورة. بزيرة، يا عيني عليك يا بزيرة. حكم تعبان وفريق تعبان ومعلق تعبان ودنيا بايظة والله. دنيا والله ماتش، يعني انا مش عارف انا بتفرج عليه. انا بتفرج عليه عشان اصور الفيديو. اكدب عليك يعني؟ اكل عيش يا صديقي. ضغط ايه والله بيقول اي كلام. بص الماتش، ماتش ما فيهوش حاجه، ماتش اي كلام. دي كوره يا جدعان، دي كوره ترضي ربنا يعني. طيب طب نتفرج عليكم ازاي؟ طب نشجعكم حتى ازاي يا عم؟ نفترض دلوقتي ان انا زملكاوي، اشجع الفرقه دي كده ازاي؟ ده لو انا زملكاوي يعني، الفرقه دي اشجعها ازاي؟ انا مش لاقي حاجه اشجعها. بص والله اي هبل. شريف، حمدي، ترقيصه حلوه ايه، ما رقصش اصلا. مش ولا كلمه يتكشف بيقول اي كلام. خوان بزيرة، عمر جابر. اقول لك ثنائيه الجبهه اليمنى هيحسسنا ان احنا في ماتش، فاهم؟ مفيش حاجه اصلا، يعني هو ده مش ماتش اصلا. اي كلام يا باشا في البتنجان، اي هبل اي هبل والسلام. يا عم بلا ترجمه بلا نيره يا عم، والله انت ما عارف بتقول ايه اصلا. يعني عايز اقول ملخص الدنيا يعني، مبروك للزمالك مقدما. فرقه تعبانه. لو ما كسبتوش النهارده بصراحه يبقى شكلكم، هو كده شكلكم بايخ. بس لو ما كسبتوش بقى تبقى انت فاهم اللي هو بوخان البوخان، يعني بايخ البوخان يعني. يعني حاجه كده مش مفهومه زي الكنافه بالمانجا كده، فاهم؟ حاجه مش مفهومه خالص يعني. فانتوا لازم تكسبوا، انتوا لازم تكسبوا. لو ما كسبتوش تبقى مشكله كبيره جدا. فانتوا لازم تكسبوا. فانا طالع دلوقتي قبل ما الماتش ما يخلص بقول لكم مبروك مقدما، لان الماتش باين ان انتوا هتكسبوا، يعني هتكسبوا. لازم تكسبوا اصلا. الفرقه تعبانه جدا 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 يعني، وانتوا تعبانين اصلا، بس على الاقل انتوا افضل يعني بشويه. فمبروك يا زمالك، مبروك يا زملكاويه مقدما. فوز يعني ماتش الذهاب لسه هو ماتش العوده هتكسبوه برضو، متقلقوش يعني. سلام.